السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ أتمنى أن كل شيء بخير. اليوم أنا أسجل لكم الفيديو الجواب لماذا بيلاروسيا وما الذي ستصبح مع بيلاروسيا، لماذا سوف تصبح في وقت قريب من أشهر الدول السياحية. شوفوا، أهلا بكم في قناة بطاطا بيلاروسية، وسبسكرايب ولايك وما أدري إيش، يعني كل هذه الأشياء تعرفوها. يلا نبدأ. دبل 1 كادر 1. يو في هذا الفيديو واحد سياح أولى بيل سوف يعطي رأيه بخصوص هذا الموضوع. أنا كنت صراحة شخصيا كنت أحاول أن أعبر عن هذه الأفكار منذ وقت طويل، لكن ما تمكنت، ولكن هذا الشخص تمكن. هذا الشخص تمكن. وبيلاروسيين ما شاء الله لطيفين طيبين. فأنت جيت بيلاروسيا لمدة 12 يوم صحيح؟ نعم صحيح، جيت لبيلاروسيا 12 يوم. هو المسموح للسعودي 5 أيام، لكن أنا يعني من الصور اللي شفت ومن يعني الفيديوهات اللي شفت ما شاء الله منك أنت يا بطاطا بيلاروسيا، اقتنعت ان البلد ما يكفيها 5 أيام. طبعا انا جيت عن طريق طيران الاتحاد، فكانت الرحلة 5 ساعات، كانت مرة مريحة الى مطار منسك. فجدا الاجراءات سهلة، يعني اول ما جيت على طول نزلت التأمين، اخذت تأمين 2 أسبوعين. فرحت على طول للشباك الفيزا، يعني يمكن ما اخذت عندي يمكن الا 3 دقائق، اعطاني الفيزا على طول. نزلت الجوازات اخذتهم مولي ولقيت شنط جاهزه. مطار ما شاء الله يعني حلو، ما في زحمه. انا احب المطارات اللي ما فيها زحمه، الزحمه متعبه الصراحه. لي تقريبا الان 11 يوم، بكره مسافر، لكن انا من جد يعني كلمه حق، يعني لان أوليانا سألتني قالت قل كلام الحق والسلبيات والإيجابيات. أنا الآن لي 11 يوم ما شفت صراحة أي سلبيات. حتى الأكل، يعني الأكل مرة كويس. ممكن لأن نروح المطاعم يعني جدا كويسة، يعني لكن الأكل كويس، السكن كويس، الطبيعة مرة كويسة. يعني أنا أشبه الطبيعة، وأنا عندي أتكلم عن نفسي، أنا كنت في سويسرا قبل عام، زيورخ، المناطق الحلوة، لوزان وذا. أنا عندي إن منسك طبيعتها يعني أحسن من الطبيعة في سويسرا. اللي أعجبني مرة تعامل الشعب البيلاروسي، من جد يعني شعب ما عنده عنصرية، ما ينظر لك بنظرة ازدراء، كل واحد في حاله، أنت في حالك، هم في حالهم. يعني بلاد يعني أوروبا الغربية، حتى لو كنت في حالك تلاحظ سبحان الله أنهم يعني ينظرون لك، يعني ما أدري، يعني هم الظاهر ينظرون للعرب أو ينظرون لأوروبا الشرقية بعد حسب ما فهمت من أوليانا، وينظرون لبعض الجنسيات يعني نظرة تعالي. أنا يعني عن نفسي يعني أنا أوروبا الغربية ما عاد أروح لها. رحت لفرنسا، رحت كان باريس، بريطانيا، رحت اسبانيا، اخف شوي ما في عنصريه. لكن انا مقارنه يعني انه المره الجايه اوروبا ما راح اروح، امريكا ما راح اروح، امريكا فيها عنصريه من جد. يعني اسيا الاجواء تكون في الصيف، عندنا صيف وعندهم صيف، يعني حتى الاكل الاسيوي ما يمشي معي. انا بكل منتهى الصراحه انا البلد هذه ارتحت لها، ولو عندي مجال اني اعمل تمديد كان عملت تمديد، لانه انا بكره رحت لبولندا، حسب ما فهمت بعد انه بولندا فيهم نوع من العنصريه، بس ان شاء الله ما يكون الكلام صحيح. لكن من جد يعني انا اقول كلمه الحق، يعني انه البلد هذه مره جميله، طبيعه، امن، فعلا امن. يعني انا اوقات مع أوليانا نكون جالسين في كافي في مطعم، واشوفها مثلا تطلع اول ما جيت تطلع وتخلي الشنطه على الكرسي، اقول لها انت وش فيك، انت مجنونه ولا ايش فيك؟ تقول لا تخاف، بلدنا ما في يعني والله من جد يعني
ما في سرقة، ما في، أنا ما شفت. أنا أحكي عن نفسي، أنا ارتحت. في السلبيات أنا ما أرى بس سلبيات. مفروض يكون شيء سلبي، مفروض. أنا ما شفت شيء سلبي يعني. أنا لما رحنا إلى القرية وإلى المدينة الصغيرة ولا شيء يعني لا، بعلمك القرية الصغيرة في أي مكان في العالم يعني أنها يعني ما تكون زي المدينة، يعني تكون هادية، يكون ما يكون فيها خدمات. يعني الفندق اللي قصدك فينتس في فيتبسك. نعم، فيتبس يعني الفندق اللي فيه يعني ما في 5 نجوم 4 نجوم، لكن الفندق أنا يعني أهم حاجة في الأوتيل إنه يكون فرش نظيف. يعني ما فيه خدمات ال5 نجوم، ما في مدينة زي هذه. لكن برضو يعني انها كويسة. طبعا انا ارتحت اكثر شيء في منسك حلوة، ارتحت فيها طبعا اكثر من القرية. بس يمكن في ناس يحبون القرى والهدوء اكثر مني، يحبون الصيد. يعني في مناطق صيد، في مناطق بارك، حدائق كبيرة. يعني انا ما اقول سيئة، لكن يعني حدها يومين. لكن منسك لا، منسك انا الآن 11 يوم صراحة ما ملت منها. وشو أحلى شيء اللي صار معك هنا؟ والله من أحلى الأشياء يعني في أشياء حلوة كثيرة. ركبنا اليخت كان كويس، فيه الهليكوبتر مرة كويسة جميلة. وفعلا أنا لما طلعت بالهليكوبتر حبيت إني أطلع، حبيت إني أشوف منسك من الجو. لقيتها صراحة مرتبة، الصراحة يعني مرتبة. وشفت في مناطق غابات مرة كثيرة يعني ما شاء الله. منسك يعني الغابات يعني من الشمال، من الجنوب، من الشرق، من الغرب، كلها يعني تحط في منسك غابات. تفضلي. راح ترجع لنا مرة ثانية؟ والله طبعا. والله راح ارجع. والله ننتظر عليك، راح ارجع. يعني انا ما اجامل. انا ليش اجامل؟ انا لو ما ارجع بقول لك ما راح ارجع. لا، ما راح تقول. لا اقول لو اني انا مرتاح بقول. بس انت مرتاح؟ لا طبعا مرتاح. اهم شيء. لا والله مرتاح، والله مرتاح. شكرا جزيلا. عفوا.